ولذلك هناك أصوات في هذا الجانب وهناك أصوات في الجانب الآخر، يعني شكت في أنه شنو وراها اللقاء هذا، وأن اللقاء هذا في خيانة للناخبين. كانوا الناخبين الذين انتخبونا كانوا منتخبونا باش نتعاركوا. يا أخواننا، اللي انتخبونا انتخبونا باش نبنيوا تونس، وتونس ما تتبناش الا بصف وطني موحد، الا بقلوب صافية من الاحقاد. اما كونه معناها هذا يحقد، هذا يبث الحقد والاخر يبث الحقد، معناها تشعل النار في البلاد هذه. ولذلك ما يلزمش نصدقوا فكرة انه التوانسة انتخبونا باش نتعاركوا، التوانسة انتخبونا باش نبنيو تونس، وتونس ما يبنيهاش حزب واحد. انتهى عهد الحزب الواحد والزعيم الاوحد والفكرة والراي الواحد والاعلام الخشبي، هذا كله انتهى. الان لابد من وحده وطنية، ولكن الوحدة الوطنية ما تكونش الا بالتوافق.